Salut tout le monde, اليوم إن شاء الله نشوفوا كيفاش نفرسيو طابلو اون لانغاج سي. قبل ما نبداو الكود نشوفوا ونفهموا الكونسيبت اللي باش نخدموا بيه باش نجموا نفرسيو الطابلو. عندنا لهنا طابلو فيه دي فالور 1 2 3 و 4. نحب نفرسي الطابلو هذا يولي 4 3 2 1. دونك شنو اللي باش نعمل بالضبط؟ باش نجي ناخذ اول اليمون اللي هو 1 وباش نجي نبدلو بال4. شنو معناتها ال1 باش ياخذ بلاصه ال4 وال4 هذه باش تاخذ بلاصه ال1. باهي معناتها باش تولي لهنا 4 ولهنا باش تولي 1. ومن بعد تمشي لليمون الثاني اللي هو 2 ونبدلو بال 3 وال3 نبدلو بال 2. دونك معناتها 2 باش تاخذ بلاصه 3 و3 تاخذ بلاصه 2. دونك لهنا باش تولي 2 ولهنا تولي 3. دونك لهنا نشوفو الطابلو كيفاش ولا انفيرسي 4 3 2 1. وهذا يتسمى السواب كما نقولوا التبادل. باهي نبداو الكود نتاعنا. اول ايتاب الاولانيه باش نطلب من اليوتيليزاتور انه يدخل التاي تاع الطابلو. دونك هنا اول ايتاب تاي دو طابلو اللي باش نطلبوه من اليوتيليزاتور. دونك باش نجينا نديكلاري فاريابل نسميه تاي، ومن بعد باش نجي لهنا نافيشي ان ميساج اونتري taille d'un tableau. ومن بعد باش نقرا بالسكانيف الفالور اللي دخلها اليوتيليزاتور. دونك بورسونتاج دي ولهنا ابسيلون التاي اللي هو الفاريابل نتاعنا. ومن بعد ما دخل اليوتيليزاتور التاي نتاع الطابلو تو ما قعد كان انيسياليزي الطابلو نتاعنا باش نسميه تاب، وباش يكون التاي نتاعو هو التاي اللي دخلو لوتيليزاتور. توا ناقصنا لي فالور اللي باش نحطوهم في الطابلو. دونك لهنا باش نعمل كيما نقولوا ميساج للوتيليزاتور باش يدخل لي فالور ونقراهم ونحطهم في وسط الطابلو. دونك نجي لهنا نعمل فور لوب على التاي تاع الطابلو اللي دخلناه لهنا اللي دخل لوتيليزاتور. دونك فور انت اي ايكال 0 باش نبدا من الانديك 0 اي انفيريور ا تاي i plus plus. Donc باش نعمل ميساج للutilisateur باش نقولو دخل لي فالور اونتري دي فالور ولا ان فالور. من بعد نقرا فالور بالفالور سكانيف بورسونتاج دي ولهنا ابسيلون تاب دو اي. هكا دخلنا لي فالور ولا الطابلو نتاعنا معبي. دونك قعد كاين نفرسي طابلو قلنا باش نستعملو السوابينغ. دونك الطريقه هذه نجي نعمل لوب على الطابلو كامل. دونك فور انت اي ايكال 0 اي انفيريور على التاي نتاع الطابلو اللي هو تاي اي بلس بلس. وتوا نبدا نستعمل حاجه اسمها السوابينغ معناتها تبادل. اول حاجه باش نجي نحط اول فالور في الطابلو اللي هو 1 في وسط فاريابل temporaire. Donc int temp égale tab de i. ومن بعد الفالور 1 هذه باش نحط في بلاصتها 4. دونك شنو باش نعمل بالضبط؟ نجي tab de i égale tab de taille moins i moins 1. لهنا في التاب دو اي عندنا فالور 1 وفي التاب دو تاي موان 1 موان 1 عندنا فالور 4. دونك شنو باش يصير؟ ال 4 باش تاخذ بلاصة ال 1. آخر حاجة ال 1 لازم نحطوه في بلاصة ال 4. دونك نجي تاب دو تاي موان 1 موان زي موان 1 ونحن ديجا الفالور 1 موجودة في التايم. دونك نجي لهنا إيكال تايم وهكا عملنا السوابينغ. آخر حاجة باش نافيشي لي فالور اللي موجودة في الطابلو باش نعمل لوب على الطابلو كامل. دونك فور انت اي إيكال 0 اي انفيريور ا تاي اي بلس بلس ولهنا جوست نافيشي لي فالور في الطابلو. دونك printf pourcentage d ولهنا تاب دو اي.
هكا كملنا الخدمة بتاعنا. يعني عملنا دونك نكليكي ران، ندخلو لهنا اونتخي تاي دان تابلو. دونك ندخل مثلا 4، ندخل الفالور الأولى 1 2 3 4. وطبعا نشوفو لهناك ما عملش الانفيرسمون، انا غلطة لهنا عملناها في السوابينغ. لهنا نسينا حاجة واحدة، لازمنا التابلو نقسموه على زوز. علاش؟ باش نرجع لهنا للتصويرة، على خاطر نحنا شنو عملنا بالضبط. باش نبدلو كولور، جينا قسمنا التابلو على دو بارتي. معناتها باش نجيب البارتي هذي للان نبدلها بالكات، ومن بعد 2 بالتروا، ومن بعد باش يقبل بطبيعته خاطر ما عادش فما دي فالور، يعمل معناتها في التبادل اون طون. معناتها 1 بالكات والكات بالان، 2 بالتروا، 3 بالدو. دونك باش يقف، دونك باش ما يقعدش يكمل على التابلو كامل. دونك نجي نقسمو على زوز، معناتها التاي باش يولي سور 2. يعني نكليكي ران، ندخل التاي 4، ندخل اول فالور مثلا 1 2 3 4. شوف لهنا كيفاش 4 3 2 1 عملنا انفيرسمون. نجم لهنا نعمل مثلا سلاش ان باش نرجع للسطر، يجيو تحت بعضهم العداد. نحط مثلا 4، ندخل فالور 1 2 3 4. ونشوفو لهنا 4 3 2 1. دونك خدمتنا صحيحة. نرجعو لهنا نزيدو نفهمو أكثر شنو اللي عملناه بالضبط. قلنا نحنا باش ناخدو الفالور الأولانية هي الأن، نبدلها بالكات. دونك أول حاجة عملناها، جينا عملنا فالور، عملنا فاريابل سميناه تامب إيكالا تاب دو إي. نصغر هادي شوية باش ناخدو شوية سباس. تاب دو إي اللي هي هادي إن تامب إيكالا تاب دو إي. دونك باش نرجعو لهنا، التامب تاب دو إي فيها الأن، معناتها فالور 1. دونك مادام التامب إيكالا تاب دو إي، دونك التامب ولات فيها 1. معناتها دونك التامب معناتها الفاريابل هذا ولا فيه فالور 1. ومن بعد عملنا تاب دو إي إيكالا تاب دو تاي، والتاي هو تاي دو تابلو موان إي موان 1. باهي، نحنا نعرفو تاب دو إي فيه الأن، ونعرفو تاب دو تاي موان 1 موان إي موان 1 فيه الفالور 4. إذا نفهمو هذي تاي موان إي موان 1. باهي، هذي شنو بالضبط كيفاش التاي. نحنا لهنا كي دخل اليوتيليزاتور تاي، دخلنا لهنا مثلا 4. هنا في ليكزومبل تاعنا دخلنا تاي تاع تابلو 4. دونك 4 موان، والإي تبدا من أول اندكس، بدينا من أول اندكس هو 0. دونك لهنا موان 0 موان 1 إيكالا تعطينا 3. دونك لهنا معناتها تاب كان كتبنا تاب دو 3. دونك تاب دو 3 إيكالا 4، هذا فيه ليليمون 4. دونك لهنا كاينه 1 إيكالا 1 إيكالا 4. دونك شنو اللي باش يصير؟ دونك التاب دو إي باش يولي في وسط 4. مادام عملنا إيكال، دونك باش يولي التاب دو إي في وسط 4. ومن بعد عملنا تاب دو تاي موان إي موان 1 إيكالا تامب. دونك لهنا نعرفو التاب دو تاي موان زي موان 1 فيه 4، ولهنا التامب قلنا فيها 1. دونك شنو باش تولي في وسط 4؟ دونك 4 إيكالا 1. دونك لهنا باش تولي الان. وهذا هو اللي صار. باش نقعدو كيك نبدلو، باش نمشيو لليليمون اللي من بعدو. لهنا تامب باش تولي تاخد 2، ومن بعد 2 إيكالا 3. دونك 3 باش تولي لهنا في بقعة التاب دو إي، معناتها باش تاخد البلاصة لهنا، تولي لهنا 3. ومن بعد لهنا باش نقلبو، باش تولي 3 2 باش تاخد بلاصة 3. وكيما قد ما التابلو أكبر قد ما باش يقعدو يقدم ويشوف ليليمون بار إليمون.